وعليكم الغزالات ديالي، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم مزيانه؟ نتمنى تكونوا دائما بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا هذا النهار فيديو جديد. ومرحبا كاع بالبنات اللي دخلوا عندي جدادات، كنقول لكم مرحبا والف مرحبا، نورتوا القناة. شكرا لكم على التعاليق ديالكم الزوينة اللي خليتوها ليا، وشكرا على التفاعل ديالكم وعلى اللايكات ديالكم. كنشكركم على اللايكات ديالكم، طلعتوا لي الفيديو اللي قبل من هذا. شكرا لكم بزاف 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 البنات، كنشكركم والله الا كتفرحوا القلب ديالي. نبديو ان شاء الله في الفيديو ديالنا ونهضر لكم ان شاء الله هذا النهار على السيروم اللي دخلاتو ليدل جديد، الطريقة ديال الاستعمال ديالو، المكونات ديالو، شكون الناس اللي يستعملوه، شكون الناس اللي ما يقدوش يستعملوه نهائيا، واش تا كيدير هذا السيروم، واش هي المادة اللي فيه. غادي نشرح واحد الشرح مبسط على قد الحال، داكشي اللي كاتبينه تمايا ان شاء الله غادي نهضر لكم عليه بالتفصيل باش تفهموا مرحلة بمرحلة. غادي نبديو ان شاء الله بهذا السيروم. كما قلت لكم البنات دخلوه جديد. هذا السيروم كيتستعمل في الليل، هذه واحد الحاجة بعدا، هذا السيروم كيتستعمل في الليل لجميع البشرات، يعني كل شيء البشرات يقدروا يستعملوا هذا السيروم. غادي نشوفوا المادة اللي فيه، واش هي هذه المادة اللي فيه؟ فيه مادة الريتينول. واش كدير هذه؟ كتقلل من العلامة ديال التجاعيد، دوك الخطوط اللي كيجيونا في الجبهة ديالنا ولا حدا الفم ديالنا ولا تحت العينين ديالنا، كيكونوا واحد الخطوطه غير رقاقه البنات، هادوك كيحيدهم، يعني هادوك كيقد عليهم كما يقولوا. كيقلل من المسام الواسعة. الناس اللي عندهم البشرة ديالهم دهنية كيصلح لهم بزاف. علاش؟ كيكون عندهم واحد المسام كتكون مفتوحة. الناس اللي عندهم البشرة ديالهم جافة ما كيكونوش عندهم هاد المسام مفتوحة، كيكون عندهم كلشي مسدود. كيوحد اللون ديال البشرة، يعني الناس اللي ما عندهمش اللون ديال البشرة موحد، يعني لون واحد، هذا كيوحد اللون ديال البشرة مع الاستمرارية اكيد. المهم انا كنقول لكم المادة واش كدير، عاد نشوفوا المكونات ديالو واش كيدير هذا الشيء ولا ما كيديرش هذا الشيء هذا اللي خرجوه جديد. هنايا كينعم يعني البشرة، كيقشرها بواحد التقشير خفيف، نتوما ما تحسوش بداك التقشير اللي كيقشر، ولكن هو راه كيقشر ديك الخلايا الميتة اللي كتكون يعني في الجلد ديالنا، وكيعطي واحد النضارة. نتوما باش كتحسوا بواحد النضارة، كتحسوا بواحد النعومه في الوجه ديالكم، كتحسوا بواحد الترطيب، يعني هذا هو داك التقشير وديك الفعالية اللي كيديرها. كيجدد الخلايا يعني الميتة، كيحفز على الكولاجين، كيمنع الشيخوخة، كيمنع دوك الرؤوس السوداء اللي كيجونا، كاين اللي فيهم دوك النقاط هكذا كحل، المهم بزاف في النيف تحت العينين، هذا كيحيدهم. المهم كيحيد دوك الزيوت اللي كتكون زايدة في الوجه ديالنا، كيجدد البشرة. المهم هادشي بزاف. واش كلشي هادشي غادي يدير هاد السيروم؟ حنا غادي نشوفوا التركيبة ديالو واش غادي يدير كلشي هادشي اللي كنقولوا في هاد المادة ولا لا البنات، ولا غير غادي نشريوه. المهم التركيبة ديالو قالك غنية بالريتينول، يعني غنية يعني عامرة، ولكن ما دايرينش مش شحال ديال النسبة البنات، ما كاتبينش هو 0.2 و0.1 ولا، يعني هو الا كان يعني 0.1 حتى 5 راه مزيان، ولكن هما ما دايرينش النسبة، قال لك غير التركيبة ديالو غنية، يعني فيه بزاف هاد المادة، يصلح لجميع انواع البشرة، يعني قال لك كيجدد الخلايا، هادشي اللي كاتبين فيه، و98% قال لك مكوناته طبيعية. قال لك يعني راه كان تحت اشراف يعني الاطباء، يعني شرفوا عليه الاطباء ديال الجلد هاد السيروم. المهم كاتبينه تمايا باللي كاين تحت الاشراف ديال الاطباء. المشتقات ديالو من فيتامين A، هادشي اللي فيها البنات، فيه غير فيتامين A، ما فيهش acide hyaluronique، ما فيهش بزاف ديال الفيتامينات، فيه فيتامين واحد هو A. المهم هادشي اللي كاين البنات بالمكونات ديالو. دروك غادي نمشيو للمرحلة شكون الناس اللي يستعملوه، شكون الناس اللي ما يستعملوهش. الناس اللي يستعملوه هما انواع كاملين انواع البشرة يقدروا يستعملوه، ما عدا البشرة الحساسة بزاف. الا كانت البشرة ديالكم حساسة بزاف وفيها تهيج وحمرار ولا، تقلل دير مرة في السيمانة، الا ما جاش معاها من الاحسن ما ديروش. بصح هو ما قالوش يعني ما تقدوش كاع ديروه البشرة حساسة، قال لك يعني غير تقلوا من التكرار ديالو، يعني البشرة حساسة بدل ما دير 2 مرات ولا 3 في السيمانة ديروا غير مرة في السيمانة. الا شافتو جا معاها تزيد مرة اخرى الزوجة. الا شافت البشرة الحساسة راه كيدير لها تهيج اكثر ولا، انا ما نظنش غادي يدير شي تهيج كبير، لان درتو على وجهي ما جانيش شي حاجة. المهم كلشي على حساب البشرة كي دايرة. صافي البنات، الا كانت البشرة ديالكم حساسة ديروه غير مرة في السيمانة ولا جوج مرات. صافي. المراة الحامل، ناكدوا نعاود، المراة الحامل والمرضع ما ديرش هاد المادة، هاد السيروم ما ديروش. نهار اللي ان شاء الله يكمل عليها بالخير تولي ديروا هذا من الروتين ديالها ديال دائما. المهم نمشيو الطريقة ديال الاستعمال ديالو. هذا الطريقة ديال الاستعمال ديالو كيفاش ديروه. السيمانة الاولى غادي ديروه نهار ويومين لا، هادشي اللي كاتبين تما البنات، كديروه نهار ويومين لا، كديروه نهار ويومين لا، يعني بحال غادي ديروه جوج مرات في السيمانة ولا ثلاثة ديال المرات في السيمانة. السيمانة الزوجة غادي ديروه نهار ونهار لا. السيمانة الثالثة الا شفتوا باقي يعني كما نقولوا باغين يعني تستمروا فيه غادي ديروه كل نهار، كل ليلة البنات، ما ديروهش في النهار، كل ليلة. واقي الشمس هما كاتبين تما باللي واقي الشمس 50% ديروها في النهار وفي الليل ديروا هذا. غادي نقول لكم واحد الحاجة اخرى البنات، يعني انا من الاحسن ديروه غير مرة في السيمانة. اول مرة غادي ديروه غير مرة في السيمانة، المرة الزوجة غادي ديروه جوج مرات في السيمانة، المرة الثالثة تبقاو ديروه نهار لا ونهار واه، هكا من الاحسن على حساب تتولف البشرة ديالكم من الاحسن. المهم الطريقة الاولى اللي قلت لكم راه هما اللي كاتبينها، الطريقة الزوجة هي اللي قلت لكم انايا. هاد الغسول اللي وريتكم هذاك الزرقاء البنات تقدروا تستعملوا معاه تتغسلوا الوجه ديالكم عاد ديروا السيروم. اما الا كنتو تستعملوا داك الغسول الاخضر من الاحسن ما ديروهش مع هذا السيروم الريتينول، لانه هذاك مقشر وهذا مقشر راه ما يصلح لكمش البنات. يعني هذه غير بين قوسين، الناس اللي يستعملوا الخضر ما يستعملوش مع الريتينول. غادي ننصحكم البنات بهاد الكريمة ديروها مور السيروم، ننصحكم بها. هذه فيها، علاش اختاريت لكم هذه؟ حيت هذه فيها acide hyaluronique، ولا كانت شي حاجة فيها acide hyaluronique مع السيروم ديال الريتينول غادي يكون احسن ويكون نتيجة مزيانه البنات. هذيك الناس اللي عندهم البشرة ديالهم ديك الوردية، اللي عندهم البشرة ديالهم يعني حساسة وجافه هي اللي تصلح لهم. هذه الناس اللي عندهم البشرة ديالهم عادية مختلطة هما اللي يستعملوا هاد الزرقاء البنات. صافي البنات اتفقتوا معايا. السيروم كنستعملوا موراه هاد الكريمة الوردية ولا الكريمة هذه الزرقاء على حسب يعني البشرة ديالكم. الوردية الناس اللي عندهم البشرة ديالهم يعني جافة وحساسه، ولا هذه الزرقاء الناس اللي عندهم البشرة ديالهم مختلطة و normal. غادي تسولني وحده وتقول لي واش نقدر نستعمل معاه الكريمة ديال الليل ديال الكولاجين. تقدي تستعملي معاه الكريمة هذه ديال الكولاجين. علاش البنات؟ لان هذه فيها المادة ديال الكولاجين وكتصلح معاها حتى هي كتصلح، وهذه كترطب الوجه بزاف هذه البنات، لان هاد المادة ديال هاد السيروم ديال الريتينول كينشف الوجه، خاصة الناس اللي عندهم البشرة ديالهم ناشفة خاصهم يديروا كريمة بحال هذه كريمة ديال الليل، حيت هو كيدار في الليل البنات ما كيدارش في النهار، لان الا درتوه وخرجتوا به في النهار راه غادي يدير لكم واحد البقع في الوجه ديالكم. خاصة حنا ما كنتبعوش ديك الكريمة ديال الشمس البنات 50%، كنتبعوا نديروه في الليل، ضروري في الليل ندير مع هاد الكريمة اللي وريتكم دروك هذه ديال الكولاجين ماركة ديال سين. كاين الناس بزاف اللي كيستعملوها وحتى انا كنستعملها. هذه البنات ديروه هو الاول وديروا هذاك. صافي البنات هذه هي الطريقة ديال الاستعمال ديال هاد السيروم. يعني تقريبا راني شرحت لكم كلشي البنات، شرحت لكم الطريقة ديالو، شرحت لكم يعني المكونات ديالو، شكون الناس اللي يديروه شكون الناس اللي ما يديروش. كما قلت لكم البنات الترطيب ضروري، الترطيب مور هاد السيروم. يعني كندير السيروم هو الاول، كنغسل بالغسول اللي يكون رطب ومزيان، كندير سيروم، ومن بعد كندير الكريمة ديالي ديال الليل ولا ديال. هنا الغزالات ديالي سالي الفيديو، غادي نقول لكم تهلاو ليا في راسكم، مع السلامة، bye bye.